عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم من جديد في قناتنا يوناغور سيسترز. اليوم غنشارك معكم خبز طاكوس. كنبداو بزلافة ونص فورس، 2 معالق زيت، ماء دافي، خمارة حمراء وشوية الملح. في الاول كنديرو شوية الملح، كنزيدو خمارة، الزيت، كنغملوها. كنبقاو نزيدو الماء بشوية. هي كتبغي تفليك بزاف باش ما تبقاش تقطع لكم. كندلكوها مزيان ونديروها في ميكاسلك. الشكل ديالهم ومن طيبيهم البوطه كتبغي تكون مجلده في الساعه وقلبي. هذه هي النتيجه. جربوه غادي ينجح لكم 100%. تقدروا تشكلوه كما بغيتو. انا غندير به طاكوس. نشارك معكم وحده. كنديروا صوص الجيريان وما كنديروش منها مع الجناب باش تلصق لنا زعما باش ما تسالش. الفرماج درت 2 انواع، بغيتو ديروا غير واحد ديروا واحد. بالنسبه للطوي كنديروها
كنجيبوه يدير هكا. كتحشيو يدكم هنا ديروها شو منعم، ديرو هكا، ديروه